يا نص هو منا حاوينك عنا بالحارة يا زبالة أبو النار؟ أنا زبالة أبو النار يا خرج الزعيم؟ لك أنا أبو ساطور صيت من ضرب جبرية بالشام كلها، واليوم يا قاتل يا مقتول. وأنت أنت مقتول. إيش كان شبريتك متعودة على ذبح الخواريف، فحارة الضبع كلها سباع، مالي ساحي. بتعرف ليش؟ لأنك حرامي! لك يا حرامي! واليوم روس كثير بدها تتكسر. راس مين بدك تكسر ولا؟ راسك أوله لك أبو شهاب. شيتو لا هسه هيك يا شريف. لك ما في حدا بحارة الضبع بيتكسر راسه ولا حرامي. درمي من هون ولا درمي. لك قالوا لي انك مثل ما صدقت. علوهن يا ارسلان. ارمي شبريتك هناك، ارمي شبريتك.